يلا اركضي. وقفي عندك. رجعي لهون. وقفي. ميرنا شوفي عم لك لا تقرب. لك ما بتستحي؟ بدل ما توقف معنا. بسرعة يلا بسرعة. شو القصة؟ خناق؟ مو هدول رجاله العصمة؟ ايه مزبوط. يلا ميرنا. ميرنا. لك اتركوني. خلص ما بصير هيك يا ابني، طولوا بالكم. شوفي ليش عم تتخانقوا؟ لك امسكوا امسكوا قبل ما يعلوا. امسكوه. ميرنا هدي هدي. لك اتركوني. لك امسكوه. يوسف لوين رايح؟ مصطفى عم يهربوا. اتصل بسميح إذا لزم الأمر. ماشي. دير بالك. ولا يهمك. لك اتركوني انت وياه. لازم نلحقوا مصطفى. بعدوا اتركوني. اتركوني. لك هربوا. لك خلص يا ابني طول بالك. بس خلص طول بالك، والله ما بصير هيك. هيك خليتوه يهرب هيك. الله يخليك. اتركوني. اتركوني اتركوني. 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 هيك. خلصنا بقى والله ما يكون صغار. لازم نلحقوا بسرعة. يا جماعة هذا حامل مسدس. شو في كمان؟ شو القصة طيب؟ الشغلة بسيطة مو محرزة أبدا. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا تفضلت، هي أخوك هرب معهم قدام عيوننا، هربوا. ألو سميح، لو شفت شو صار. اثنين من رجال عصمت علقانين مع خليل، بس هرب. امشوا معي. ايه؟ امشوا لنحكي. كله منك. كمال تفضلوا قدامي. ليش هيك؟ الله بعث لنا اياك، الله بعثك. اكيد رح يقتلوا خليل، مدري شو صار هلا. ايه يا فهموني. مشان الله سريع هلا بيلحقونا. مين هدول؟ اخوها لميرنا وجوزها. خليل بايدهم، انا قلقانه كثير، اعطيني الموبايل. فهموني شو القصة. بعدين بحكي لك القصة. وهلا شو بدنا نعمل؟ شو بيعرفني؟ مين؟ الو خليل. ميرنا وينك؟ وينك انتي؟ طمني كيفكن؟ ميرنا. الو ميرنا. اخي انت باي مكان هلا؟ قولي لي. ميرنا قولي لي وين انت؟ لا تقولي له، سكري التليفون، سكري. جاوبيني ميرنا. مشان الله اوعكم تقتلوه. ميرنا لا تخافي مني، لا تخافي. هاتا. الو ميرنا قولي لي وينك لنجي لعندك. خليل انت منيح؟ كثير منيح، وينك؟ خليل عم يسألني وين صرنا هلا. لا سكري، بنحاكيهم بعدين بس نتأكد انه ما عم يلحقونا. سمعت؟ طيب ماشي عم نستناكي. رح نشوفهم. الاحتياط واجب. إن شاء الله يكون خير.